مساء الخير. اليوم راح اقدم لكم طريقة عمل دجاج 65، وحقول لكم ليش السمى كده. طبعا بس واحدة اللي عرفت ليش سموه كده. طبعا هي ما هي قصة بمعنى القصة، بس معلومة حبيت اني اقول لكم هي بما اني عرفتها انه ليه سموه بهذا الاسم. طيب يقولوا انه هم كانوا الناس يروحوا المطاعم الهندية وعلى اقبال ده الصنف بالتحديد، لانه هو مقلي وسبايسي في نفس الوقت، ولأنه في أصناف هندية تانية بنفس المواصفات، فعشان يميزوه فكانوا يميزوه برقم الوصفة نفسها. في المنيو كل وصفة لها رقم، وبس والله لأنه هو رقمه 65 في المنيو، فصار الناس يجوا يطلبوا يقولوا دجاج 65، فانتشر الاسم كده. خلاص عرفنا ليش سموه كده. نروح للمقادير. نحتاج طبعا أوراق الكاري، وهذا مرة مهم في الوصفة وتلاقوه في كل فروع بندا. توم شرايح وفلفل أحمر ونشا. معجون الكاري الأحمر ما هو ضروري في الوصفة، مو كل شيف بيحطه في الوصفة هذه. هنا عندي معجون الثوم والزنجبيل مع بعض، وهنا عندي تشيلي باودر هذا أساسي في الوصفة. عندي هنا كمون حب، وعندي بودرة الكاري وملون طعام أحمر أساسي جدا في الوصفة عشان كلكم عارفين إنه لونه أحمر من برا. وهنا عندي أوراق الحلبة، صدور دجاج مقطع مكعبات، بيضة، ملح وفلفل أسود. طيب كده يتباع أوراق الكاري، تلاقوه في كل فروع بندا في قسم الخضار المستوردة بهذا الشكل يتباع. وهذا ملون الطعام الأحمر، ممكن تستخدموا السائل اللي متوفر عندكم، المهم لون أحمر الخاص طبعا بالأكل. والأول مرة حجرب اليوم أطبخ إن شاء الله بزيت جوز الهند العضوي اللي قلت لكم إنه مرة فوائده كتير، المفروض طبعا أستخدمه في كل الطبخات بس نسيته. اول حاجه راح اتبل الدجاج. حطيت هنا ملعقه الكاري الباودر، ححط ملعقه الشيلي باودر، ححط معجون الثوم والزنجبيل، حضيف عليهم معجون الكاري الاحمر والبيضه، كمان النشا. طيب خلاص بعد كده هنخلط كل المقادير مع بعض مرة كويس. طيب بعد كده هنقلي قطع الدجاج. انا اخذ قطعة متفرقة عشان ما تلصق في بعض يعني. لما يصير لونه زي كده على ذهبي او اشقر يعني راح اصفيه وحقلي دفعة دفعة عشان ما يلصق في بعض. كده خلاص خلصت قلي. نيجي للمرحلة الأخيرة في الوصفة. أول حاجة في مقلاية راح أسخن زيت راس الهند. طيب أول خطوة راح أحمص البذور أوراق الحلبة والكمون الحب في الزيت. تتحمص في الزيت مرة كويس لحد ما تروح ريحتها. نضيف لها شرايح الثوم. مهم في دي الخطوة إنه النار تكون على حرارة مرتفعة جدا. دحين راح أضيف شرايح الثوم وأكمل كمان تشويح. هضيف ورق الحلبة، كمان الفلفل الأحمر وملون الطعام. الحين راح أضيف الدجاج اللي قلينا عليه. لازم ما يكون في سوائل في هذا الطبق. حاول نشوح على نار مرتفعة.